عندك خريده زينة صغيرة 206 cabriolet CC 4000 اورو، 80 مليون. هذيك الحومه اللي راني فيها، ها اكتب هذه الحومه نخرج لك انا وين راني. هذه الخريده الزينة ب 6000، 6120 مليون جزائرية. خوتي عنده كراج، راك فاهم، عنده la mécanique هنا، عنده la tôle، عنده كل شيء هنايا خوتي، على بها يسقم طوموبيلات. دنيا مدنيا شابه بصح 500 اورو، 170 مليون جزائرية. المرة اللي فاتت جيت صورت لكم كي وصلت للدار، غدوه من ذاك على يومين بعثوا لي procès زايد لهم. بصح جيت négocier خاوتي، ما كاينش البيع ورا لا يبيع. انا هذو اللي ما يعجبونيش وتلقاهم غاليين هنا في الالمان، زعما نقصوا لها. هاي شحال كانت تسوى، هاي شحال كانت تسوى، هاهم شحال رجعوها. في مليون، في المليون كاين 200 الف يتفرجوني اللي يتبعوني، و800 الف في ما يتبعونيش. علاش ما تشترك؟